السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات مطبخ وئام. نورتوا القناة ونورت لكم دياركم باذن الله. كي راكم غاية لاباس؟ طولت شوية هذه الخطرة بصح جبت لكم حاجة حلوة، وصفه ناجحة مليار بالمية، وصفه تاع ال layer cake. كملوا معايا للتالي، غادي نقول لكم فاش درت الغلطة، ماشي في الكيكه اللي درت الغلطة مع التالي. المهم كملوا معايا للتالي وشوفوا معنا الوصفة تاع اليوم. الوصفة تاع اليوم غادي نحتاجو فيها 210 غرام تاع فرينه، غادي نحتاجو عطر تاع البندق، انتي استعملي اي عطر تبغيه في الكيك تاعك. عندنا 20 غرام تاع محسن الكيك تنجمو تستغنوا عليها، عندنا 180 غرام سكر، عندنا 6 حبات بيض بدرجة حرارة المطبخ. يا تشريهم جدد، دائما نقول لكم في الكيكات يا تشروهم جدد يا اما تخرجوهم من الفريجيدير بليلة. هذه هي. هنا اللي عندها ال pétrin تخدم بال pétrin، يسهل لك العملية علامة، ما تحكمي بيدك ما والو. ولا عندك ال batteur اخدمي بال batteur، واحدة منهم لكن الاختيار. قلت لكم بالنسبة للمحسن نتوما تبغوا تستعملوا جينواز العادية بلا محسن، بصح كي ديري بالمحسن ديري بحسابك بلي غادي تنجح لك مليار بالمية. ماش غالي، كي قابسه فيها في بالي نص رطل 250 دير 35 mille ويشد لك على العام. كل ما تبغي تخدمي كيكة تخدمي بها، ديريها وعينيك مغمضين. هاد الوصفة تاع المشاريع، الناس اللي تبغي دير جينواز المشاريع ديريها حبيبتي وعينيك مغمضين. درنا السكر، درنا قرصة تاع الملح، درنا البيض ودرنا المحسن، وغادي نطلعو كلشي بال batteur. هنا غادي نطلعو غير 2 دقائق ولا 3، غير شوية هذاك المكونات يتخلطوا، ومن بعد نزيدو الفرينة. كم شايفين في الكيكه تاع الخطرة اللي فاتت درتها لكم بالمحسن l'anniversaire تاع بنتي، درت لكم فيها الماء و la levure وكاع. تاني هذيك وصفه ناجحة مليار بالمية. هنا صاي دربنا ديك شوية غير واحد 2 دقائق ولا ماشي بزاف، ونبداو نديرو في الفرينة. خلطوا دائما الفرينة نغربلوها كيما هكا، ما نديروهاش اونكا يكون فيها شوائب ولا يكون فيها خيط ولا ما تحسيش كاع شي يكون فيها. انا هدي تاع الباكيه، انا نستعمل فرينه سفينة، دائما نستعملها المخبوزات وكل شيء. هي من الاحسن تستعملوا اللي خاصة بالحلويات. ونخلطوا مع بعض. هنا تخلطوا يا ربي 5 دقائق، ما تطولوش، 5 دقائق 6 دقائق الكيك اللي يكون فيه المحسن يطلع بالخف. ما تنسوش الكوشة اللي شعلناها، ال four، ال cuisinière ولا غاز ولا المهم اي حاجة طيب لك شعلوها قبل ما تطيبوا كاع، قبل ما توجدوا. صاي نتوما راكم وجدتوا صوالحكم وكاع، كي توجدوا بيضكم وسكركم وكاع شعلوا الكوشة. وقبل ما تخلطوا كاع هذه الجينواز روحوا وجدوا هذاك ال moule تاعكم، ال moule تاع layer cake، دهنوه بالمارغرين. ما عندكش papier cuisson دهنية غاية بالمارغرين، ما عندكش عندك papier cuisson من الاحسن تغلفيه papier cuisson، ولا كان عندك cerceau ثاني عافيك كي تغلفيه غاية، تغلفيه بداك الورق الشفاف، تعاودي تغلفيه بالالومنيوم. وكي تبغي ديريه يطيب ديريه في الصني يكون شوية كيما نقولوا مرفود، صاي الصني يكون شوية مرفود، يكون ثقيل كيما نقولوا هكا باش ما تنحرقلكش من تحت، خاطر هذا النوع تاع الكيكات تاع layer cake طيب غير من تحت، ما طيبلكش من تحت ومن الفوق. وكي ديروا الكوشة تحمى ديروها على نار قليله، غير تقعد واحد 10 دقائق ولا هي تحمى، ما يديرلكمش cuisinière تقولوا مطبخ وئام ولا. راكم تشوفوا الخلطة كي ولات مزينتها، ولات بيضة كي الثلج. شوية تليفون انا عندي يغبني في التصوير، كحل ماشي يغبني كحل. المهم اللي تعرف كاش نوعية شابه تاع تليفون تخرج التصوير هكا الله الله شباب كيفكم وزين وضاوي ومنور، تخليلي في التعليقات بالك ان شاء الله نبدله هاد الخطرة. شوفوا هنايا ال moule هذا القطر تاعه 16 سنتيمتر، هذا ال moule داير كي المهراز، انا نقول ال moule تاع المهراز. الفوق كي تحسبيه بالمتر تخرج لك 17، والتحت تحسبيه تخرج لك 15، تسمى حنا غادي نقولوا فيه 16، كون فاهمين نكونوا ما بين 17 و 15. 16 يرفد 6 حبات بيض. هنايا كي كبيته راني مغلفاته شفتو من القاعدة ومن الحواشي. علاش نغلفو من الحواشي؟ خاطر شوية يطلع لي على ال moule. نجيبو هنايا cure-dent، انا ما كانش عندي ال cure-dent بطبيعة الحال، راح نسلك راسي نروح نجيب سفود ونقعد هكا نخلط فيه هذيك الكيكه، خاطر شغل من تقعدوا تفرغوها شفتوها جاية كي الميرانغ، غادي بلايص يقعدوا لكم فيهم الفراغات، يقعد لكم فيهم الهواء اللي قد تسقموها غاية، ماشي تخبطوا السني تهودوها، لا غير بداك السفود هكا ولا ال cure-dent تسقموها. راني شاعله الكوشة، الكوشة درتها 160 درجه، دخلتها طيب في ال étage الوسطاني، طيب على غرضها على هواها، ما تحلوش عليها نص ساعة الاولى، sinon ديركم كالبركان فوها من الداخل تجيكم فاشلة. هاو تجو تعايروني في التعليقات، خاش التعليقات هاد اليامات ما شاء الله وتبارك الله، هادي خلوا لي غير حاجة تؤجرون عليها وصاي. شوفوا هنا كي تشوفوها باللي مور نص ساعة كنشوفوا بلي ناجحة 100%، ديروها ودعوة الخير. قلت لكم كي تشوفوها بلي صاي طلعت. بعد نص ساعة تنجمو تدوروها شوية. كيما انا ال four تاعي طيب جهة بجهة، زعما عاد خايفة غير تنحرق لي من تحت. دوروها غير شوية باه تحمر لكم من الفوق على جهتين، ما تشعلوهاش من الفوق تحمر لكم. كشو هذاك الحمان يولي ليها من الفوق، تقعد جهة تحسوها بيضة وجهه حمراء. هذه هي. انا طابت لي، دات لي الوقت ساعة و10 دقائق للامانة، لانها طابت على نار قليله. صاي شيرات، ايوا شوفوا كي جات ناجحة. شفتوا من بعيد كتبان لكم بلي في الحواشي محروقة، بصح كي نقربها لكم للكاميرا ماشي محروقة، حمراء. التليفون هو الكاميرا تاعه محروقة، يكحل لي كاع الصوالح الحمرين. من بعد قسمتها هنا في التقسيم، شوفوا نتوما تبغوها شوية غليظة ديروها 2 سنتيم، كيما انا بغيتها شوية رقيقه درتها 1.5 سنتيمتر، هي تجي من 1.5 حتى للزوج. صاي متفاهمين. هذه هي. شوفوا شحال قطعت لي من tranche، خفيفة شابه ولا اروع. هذه تاع القاعدة قلعت منها غير شوية، ماشي محروقة بصح تجي ناشفة هذيك من تحت، زدت قلعتها من شوية. هنايا نجيبو هذا ال moule اللي غادي نمونطو فيه. انت عندك cerceau، مونطي في ال cerceau حبيبتي ماشي مشكل. ال cerceau طبيعة الحال يكون طالع ماشي يكون مهود. هذه هي. هنا في التشرب انتي وما تبغي تشربيها بزاف تجيك مشخشخه في التشرب، تبغي تشربيها شوية، بصح من الاحسن تشربوها غير شوية، surtout هي عالية وانا ما كانش عندي الدعامات، ما كانش عندي باه ندير لها ديك ال paillettes باه نشدها. كون شربتها بزاف كانت غادي تميل لي في الفريجيدير. بصح اللي تكون عندها طلبية ولا عندك order حبيبتي خارج الولاية تاعك، من الاحسن دير لها الدعامات، sinon في نص الطريق تميل لك وتضيعي مع ال cliente وكي فاهمه. ايوا حبيبتي، ولا كنتي مبتدئة غير لدارك معليش ديريها كيما درتها هنايا. هنايا درت الشونتي، درت زوج تاع les couleurs، واحدة خليتها بيضة vanille بالذوق تاعها. شونتي جبت نوعية ممتازة، تنقول لكم الغلطة اللي درتها في الشونتي، الغلطة الكارثة اللي درتها في الشونتي، وحده خليتها بيضة بنينه، والزوجة درت لها ال goût تاع سنيكرز، جات بنينه بزاف. شغل مع سنيكرز مع chocolat à tartiner، استعملت chocolat à tartiner، جات بنينه هبال روعه. المهم نتوما ديروا اي arôme تعجبكم، ديروا fraise، ديروا banane، ديروا اي حاجة تعجبكم ديروها. fourrage هنا تاني كيما تبغوا، راهم كاينين المقرمشات والصوالح غير شابين. تدخلوا عند اللي يبيع لوازم حلويات تدوخوا، كل واحد يدير على حساب مقدوره. صاي راهم كاينين هذاك ال crunchy ب les couleurs وب les goûts، راه كاين هذاك قولوا عليه كيسموه كافيار، كافياري، واه الكافيار تاني راه كاين ب les goûts ب les couleurs. كل واحد يدير شي يبغي، كل واحد يدير على حساب الميزانية تاعه. كيما راكم تشوفوا مونطينا الطبقات هنا، كي تمونطو الطبقات وتحطوا وحده فوق وحده، تحطوا الكريمات باه يجوكم كريمات شابين ومسطاره كيما من تقسموهم، ما تبقاوش تطبزوا في الحبات تدركوا عليها، خلوها على هواها كيما تحطوها، خلوها على هواها. هذه هي. شوفوا شحال درت من طبقه، انا درت 6 طبقات، بقاو لي 3، جاوني 8 تاع الطبقات. شوفوا كاين تاني crunchy راه ينباع، واحد ال crunchy ماشي هذاك الرقيق، ال crunchy ما ننصحكمش فيه الداخل في الحشوات، خاطرش الكيكه كي تكون ماشي crunchy تاع شوكولا، ال crunchy ماشي ال crunchy عفوا، هذاك المقرمش feuilletine، خاطرش يتشمخ ويعطي كيما ال goût تاع ال gaufrette مشمخ ما يبانش زعما غير تضيعو. كاين واحد ال crunchy واحد اخر feuilletine عفوا، واحد اخر جاي قاصح غليظ، مانيش عارفه اسمه exact بصح المهم شفت واحد الزميلات يديروا هنا. كي كملنا درت 6 طبقات، بغيتي ديري 5 ديري 5 على حساب القسطو تاعك. غادي نحطها في فريجيدير ليلة كاملة ترقد وتريح في غرضها. والغدوه هنا راكم تشوفوا كي جات مزينتها ومشبوبيتها. الغلطة درتها الغدوه. هنا الكريمة اللي بقات لي بال goût تاع السنيكرز درتها تاني من الفوق باش ما تقعدش تنقاص شونتيكم عارفين يا ربي الا شدت سيمانه. على هذيك في النهار اللي تبغوا تمونطو فيه ديروا، والغدوه كملوا تاع اللي غادي ديروها للوجه. انا كي جيت ندير اللي باين نديرها في الوجه، استمروا لي نكمل لكم هنا. هنايا شوفوا كي تبقاو تليسو فيها، غادي تسيبوا بلي كاين واحد الشونتي خارجه شوية على الكريمة، عفوا شونتي خارجه شوية على الكيك، على الدويره تاع الكيك. تملسوها تسقموها، المهم تيا كي فهمتني شاني نقول لك باه يجيك شغل القوام تاعها واحد. هنا قلت لكم كي جيت ندير الشونتي نط نفهم، قعدت نقول على ما نزيد لهاش انا الجيلاتين باه تجي ال goût تاعها شده روحها بزاف، كي نقعد نخدم بيها تجيك شغل رايحة لل ganache، ganache ابيض. كي درت لها الجيلاتين، الجيلاتين يذوب في الماء حامي ماشي في الماء بارد، قعد داك الجيلاتين حبيبات، دارت لينا النقطة تاع ماروكو. جي هذيك الشونتي شابه، انا شريت شونتي نوعية شابه، رحت نتفيهم. ضيعت الشونتيي، هي طلعت وكاع بصح فيها دوك الحبيبات يعطوا المنظر كاع ماشي شباب، مزيان زعما ماشي بغيت نخدمها لوحدها ولا غير ليا في الدار، منظر كاع ماشي شباب، تليسيها ما تليسيها تبين لك بشعة، تبان بشعة. ننصحكم ما تروحوش تخلطوا حيه بالشونتيي، الا بغيتو تخلطوا فيها ديروا لها ganache montée ولا ديروا لها arôme برك، ما ديرولهاش هذاك الشكل تاع اللي درته انا. المهم كاناج وصاي، ماشي ganache monté، ganache وخلاص. هنايا بعد ما ليسيت هذا ال lissage مسود مسود سامحوا لي ما عجبنيش كاع ال lissage. المهم بصح البنه شوفوا ناجحة في الكيك تاعها، الكيك تاعها ناجح 100%، الجينواز ناجحة، ال fourrage هبال، البنه كي تاكليها روعه، بصح الوجه تاعها الفوقاني كان سيء. المهم ما كانش سيء زعما بزاف، شحال تعطوني عليه التنقيط. درت لها هكا دوك القلوبه ما كانش عندي ملون احمر، درت l'arôme تاع ال fraise، كنت حاسبه بلي غادي يخرج لي احمر، لا خرج لي rose. معليش في التصوير راه يبان مشكلة، يبان orange في التصوير. هنا كي قسمتها وريت لكم، بما انها كيكة عيد ميلاد ما نعطيكش نقدر بتليفون ونصور الصبرو. تقسيم تاع layer cake عندها تقسيم وحده ان شاء الله نشارككم فيه كيكة واحدة اخرى ما نكونوش داينها تاع عيد ميلاد، كنت العائلة مجتمعه وكاع. المهم شوفوا كي جات دايرة من الداخل، جات مزينتها، جات روعه، جربوها ودعوا لي وما ديروش الغلطة في الشونتي. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى فيديو اخر باذن الله، ومع السلامة.